يا مساء الورد والفل والياسمين عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لتاني مرة بكرر الوصفة دي، بكرر وصفة القطايف السهلة جدا البسيطة العسل. النهاردة هنعمل مع بعض القطايف بطريقة سهلة جدا وبسيطة، بس حاجة كده سكر. عملتها قبل كده معاكم أو قريب جدا، الفيديو اللي فات عملته بالمية والدقيق بس بدون خميرة. طلعت نتيجتها ربنا يبارك زي العسل. الوصفة ناجحة جدا جدا، تستاهل الواحد يجربها فعلا، وأنا أديها بأمانة 10 من 10. النهاردة بقى قررت إن أنا أعمل نفس التجربة بس بطريقة مختلفة شوية، هنزيد حاجة بسيطة عليها. وقلت نشوف نتيجة القطايف بتاعة النهاردة هتطلع زي التانية ولا لأ. بصراحة النتيجة بتاعة التانية أديها 10 من 10 برضو، ناجحة وزي الفل. عايزة أقولك ظهرها عامل زي القطيفة بأمانة، جميلة جدا وسهلة جدا وسريعة جدا وموفرة جدا، وزي ما انت شايفة النتيجة قدامك، يعلم ربنا حاجة كده عسل. النهاردة هنعمل مع بعض القطايف في الخلاط بشوية من السميد وشوية دقيق، بس نتيجتها تحفة تحفة. عايزة أقولك بصي، كوبايتين دقيق طلعوا قد ايه، ربنا يبارك، تحفة ونتيجتها حلوة قوي وموفرة جدا جدا وأنضف وأحسن من بره بكتير. وادي النتيجة بتاعتها قدامك زي ما انت شايفة يا ست الكل. طريقتها سهلة جدا وبسيطة، ومكوناتها موجودة عندنا في كل بيت. هنعملها مع بعض النهاردة في الخلاط زي ما قلتلك بكوبايتين من الدقيق، مش هيكلفوك كتير، بس النتيجة بتاعتها روعة، 10 على 10. لو عجبك الفيديو بتاع النهاردة يلا بينا نشوف مع بعض مكوناتنا وطريقة التحضير سريعا جدا. يلا بينا. مبدئيا كده اول حاجة هعملها، هجيب الخلاط بتاعي زي ما قلت لكم هشتغل بالخلاط. طيب عندي هنا كوبايتين من الدقيق منخولين زي ما انتم شايفين بالشكل ده، عندي نص كوباية من السميد بتاع البسبوسة، عندي معلقتين سكر، عندي نص معلقة صغيرة من الخميرة الفورية او معلقتين سكر، نص معلقة خميرة فورية، عندي كيس بيكنج باودر، عندي كيس فانيليا. طبعا مش هناخد كل البيكنج باودر ده، هنشوف هنعمل مع بعض ايه. يلا بينا. تمام بالشكل ده. جبت عندي ميه دافيه من الحنفيه يا جماعه، ما تكونش سخنه عشان ما تبوظلكيش العجينه، وما تكونش بارده قوي لان الجو ساقع. هنستعمل الكوبايه دي، بيبقى ساعه الكوبايه دي 200 مللي جرام، يعني احنا مستعملين 3 اكواب ميه، يعني 600 جرام من الميه. خلاص بالشكل ده. ميه من الحنفيه بسيطه جدا في الخلاط. لو عادي عايزه تعمليها بالمضرب السلك اعمليها، عايزه تعمليها على ايدك مفيش مشكله. انا عملتها قبل كده بالمضرب السلك وزي العسل زي ما قلت لكم. ضفت عندي الميه، السكر، الخميره، وكمان كيس الفانيليا عشان يديني ريحه حلوه للقطايف. وبعد كده طبعا هجيب عندي معلقه ممسوحه من البيكنج باودر، معلقه صغيره اهي، ما تكتريش قوي عشان احنا حاطين معلقه خميره. لو مش عايزه تحطي خميره حطي معلقه مليانه كبيره من البيكنج باودر، معلقه اكل يعني او معلقتين صغيرين. وهضيف كله ده في الخلاط واخده اضربه ضربه حلوه، وبعدين نرجع مع بعض تاني نشوف الخليط بتاعنا. بصوا بقى، بعد ما ضربته في الخلاط بالشكل ده زي ما انتم شايفين، ايه خالص ضربة كده، ضرب يعني بصي شوية، ما بياخدش معاكي بالظبط، يعني حوالي 5 دقايق بالخلاط وبيبقى زي ما انتوا شايفين. طبعا انا بصفيها علشان السميد بيبقى فيه حاجات خشنة شوية، فلازم اصفي الخليط بتاعنا زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. عادي مش عايزة تصفيه خلاص مش تصفوش مفيش مشكلة، بس السميد بيبقى خشن شوية. طب انتي يا امان المرة اللي فاتت قلت لنا انا عاملة كوبايتين ونص من الدقيق عليهم كوبايتين ونص من المية، اشمعنى المرة دي عليهم 3 اكواب من المية؟ بصوا بقى يا حبايبي، لأمانة ربنا لأمانة ربنا، السميد يا جماعة بيشرب مية أكتر شوية عن الدقيق العادي. يعني أنا لما عملتها المرة اللي فاتت بالدقيق العادي كنت عاملة كوبايتين فعلا ونص من الدقيق عليهم كوبايتين ونص فعلا من المية. هنا بقى عشان في سميد فباخد نص كوباية مية زيادة. عايزة أقولك ما تعبيش الكوبايات مية قوي، وما تكبسيش الكوبايات يعني دقيق، يعني هتخلي الكوبايات بتاعة الدقيق متعبية عادية خالص. وكوبايات المية زي ما انت شفتي بالمج اللي انا عايرت بيه ده، عملت بيه كل حاجة كل حاجة بأمانة. وما تنسيش تنخلي الدقيق في الأول. خلاص بعد كده هنعمل مع بعض تيست العجينة بتاعتنا، هنشوفها هل هي طرية العجينة سايلة أو العجينة مظبوطة. بعمل خط كده بصباعي. طيب لو الخط ده قفل عندي شوية يبقى العجينة بتاعتي طرية محتاجة شوية مية، اسفة شوية معلقتين دقيق او معلقة دقيق.
لو هي مظبوطة خلاص كده هي مظبوطة. بعد كده بغطيها نص ساعة ونرجع مع بعض نشوف هنشتغل ازاي. طبعا بعتذر عن المقطع ده ان هو طار مني في الاول، بس هو ده يعلم ربنا، اللي في الاول هو في الاخر. بجيب الطاسة بتاعتي وبسخنها على النار زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، ولغاية ما اوطي ايدي عليها كده واحس ان السخونة بتاعت الطاسة طلعت كده، اروح مهدية النار خالص وامسح مسحة بسيطة خالص من الزيت، وابدأ اصب القطايف بتاعتي بأي حاجة انا بحبها، كبيرة صغيرة، اي حاجة عندك صبي بيها القطايف مفيش مشكلة، كوباية ليها بوز، اي حاجة. وطبعا على نار هادية عشان تطلع معاكي بالحلاوة وبالجمال اللي انت شايفاه ده. ما ينفعش تعلي النار الا هتحرق معاكي وتبقى مش لذيذة. فزي ما قلت لكم نسخن النار قوي على الطاسة، وبعدين نهدي النار نخليها نار بسيطة كده، اقل من الوسط كمان، علشان تطلع معاكي القطايف مستوية وشكلها حلو زي ما انت شايفة بالشكل ده. عايزة اقول لكم بجد الطاسة دي انا مش عشان هي تيفال او جرانيت او جريل، لا بأمانة بألمونيا هتعمليها، بس المهم ان انت تظبطي النار وهتاخدي احلى شغل زي ما انتوا شايفين. طبعا انا بحطها على فوطة، ما غطيتش لانها طرية، مش محتاجة ان انا اغطي، طرية جدا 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 يا جماعة، بأمانة طرية عسل. بصوا ده بيكون شكلها بالمنظر ده. طبعا انا هصب معاكم كذا واحدة عشان تشوفوا اللي انا بدأته ازاي. زي ما قلت لك نص ساعة بالظبط بتسيب العجينة تريح على الرخامة اهو. بدأت كده بصب واحدة واحدة بالشكل ده. بأمانة انا زعلانة جدا على الطاسة دي او الجريل ده، لان من ساعة ما ايدها اتكسرت انا مش عارفة اظبطها ازاي. ركبتها كتير قوي وايدها برضو تتخلع تاني، لان اتكسرت حتة من الايد نفسها. فبجد بحبها قوي الطاسة دي ومش عارفة اعمل ايه ومش قادرة استغنى عنها، بحبها في كل حاجة. فيعني ممكن تعملي بألمونيا او ممكن تعملي بطاسة كانيلوني صغيرة او صينية، اي حاجة عندك، بس اول مرة دهنة زيت بسيطة خالص، وبعد كده الموضوع بيمشي معاكي عادي خالص. بصوا اهو بصب كده وهي بسيبها العجينة بتظبط نفسها زي الفل. بجد بجد رهيبة. بصوا يا جماعة عسولة جدا زي ما انتوا شايفين اهي، لونها تحفة، بأمانة لونها يجنن، لونها عجباني كده وفظيعة كده وعسولة قوي. بصوا شايفين القطايف شكلها عامل ازاي، ربنا يبارك على حلاوتها وعلى جمالها وعلى شكلها اهو. انا اللي بتطلع على طول بحط مكانها، بس بهدي النار زي ما قلت لكم شوية علشان انا مش عايزة تتحرق مني، واللي بلاقيها عايزة سوا شوية بكمل لها تسوية بسيطة. خلاص بصوا لونها جميل ازاي، لونها بأمانة تحفة، تحفة جدا جدا يا جماعة وربنا يبارك. جربوها بنفس الطريقة مش هتندموا بأمانة. عايزة اقولك طلعيها بيضة شوية او مش مستوية قوي عشان تعملي حساب ان انت لسه هتحمريها عشان ما تتحرقش معاكي بالشكل ده. بصي جمالها، شايفة حلاوتها اهي. هنا تينا بتقول يا ماما ايديك عليها عجين، قلت لها وماله، ايه المشكلة ان ايدي عليها عجين يعني؟ ايه يعني المشكلة؟ ماما ايدك فيها عجين. ولو حسيت ان هي تخينة شوية ابدأ افرد. انا بصراحة الطاسة دي عندي كمان طلعت لها كده زي بومبي من النص من كتر ما انا بحطها على النار، فعايزة اظبطها كده بقى شوية. فتحسي العجينة، بصي لو خدت بالك ان اللي الجناب بيبقوا زي ما هم قاعدين بعدتهم، دي بتنزل كده شوية من فوق. المهم بصوا بقى جمالها ازاي. طبعا انا ما بغطيش يا جماعة خالص، لان هي مش محتاجة ان انا اغطي، يعني هي طرية. او بصي شايفة عسلها، شايفة جمالها، ربنا يبارك، حلاوتها حلاوة بأمانة خطيرة. مش قادرة اقول لكم، بدل ما تشتريها من بره غالية جدا، لا اعمليها في البيت عندك بطريقة سهلة وبسيطة. ممكن تعملي كوباية واحدة بس، كوباية مية كوباية دقيق، تحطي عليها كده نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، رشة ملح، وتسيبيها كده بتاع 10 دقايق، وتبدأي تعمليها سكر وعسل زي ما انت شايفة. بأمانة رهيبة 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 يا جماعة، رهيبة. الوصفة بتاعت النهاردة رهيبة، المية والدقيق رهيبة، المية والسميد رهيبة، الاتنين أحلى وأجمل من بعض وبيبقوا طعمين جدا. طبعا أنا فرستها وحطيتها في الفريزر عشان أنا بحبها قوي، وصفتها حلوة جدا بصراحة، الوصفة دي طريقتها حلوة قوي. خلاص زي ما انتوا شايفين اهو بالشكل ده كده. بصوا اهو شايفين. هنخلص بقى كل الكمية بتاعتنا ونصبها كده وبعدين نرجع مع بعض تاني، لان بصراحة من كتر ما هي حلوة وحلاوتها عايزة اكمل معاكم يعني للاخر بصراحة، مش عايزة اوقف. بصوا شايفين جميلة ازاي اهي، عسولة جدا.
بصوا العسل، بصوا الجمال بتاعها حلو ازاي. يلا بينا نخلص بقى ونشوف بقى الكمية بتاعتنا بعد ما طلعت. ربنا يبارك طبعا. على فوطة طبعا، نسيت اقول لكم يا جماعة، الصينية بيبقى عليها فوطة عشان ما تلزقش معاكي. بص، وده بيكون شكل القطايف بتاعتنا النهاردة. يا رب الفيديو بتاع النهاردة يكون عجبكم ويكون نال اعجابكم. اشوفكم على خير، وصفة جديدة وفيديو جديد وبأمانة ربنا، شغل ايدينا الحمد لله، نشكر ربنا. اشوفكم على خير، وصفة جديدة وفيديو جديد. سلام.